هاي. أكثر من 1,700,000%، أكثر من ألف، أكثر من 1,700,000% هو أكثر من 1,700,000%. ذكرني صحاحة. فماش ضوء. هاي، بدينا نصور ورانا. OK، حليت الكاميرا. Oui. OK. أكثر من 1,700,000% هو حجم التضخم اللي وصلت له دولة فنزويلا عام 2018، تضخم مفرط خلى الفلوس مطيشة في الكياس وما عندها حتى قيمة، وهذا كان خلال الأزمة الاقتصادية الاجتماعية والسياسية اللي بدأت عام 1983 حسب الجمعية الوطنية بفنزويلا. ايش معناها تضخم مالي؟ التضخم المالي هو زيادة في معظم أسوام السلع والخدمات الأساسية اللي تنجم تكون بصفة يومية، شهرية ولا سنوية. معناها القضية اللي كانت تتكلف 50 دولار في جانفي 2022 تولي تتكلف 55 دولار في جانفي 2023. هوني نجم نقولوا اللي صار تضخم مالي ب 10%.